يا مولانا استجب دعانا وسي سبع لبيه جمر كمان ملالس ويت مريت زوتا يميلوت ويس نبر أهون مجنانيا زان بروتا زما ملالس جمر كل فقط قال لي كان غير أسري هيدالو إيه كوباتشو جزء إذا جزء دباتشو عندنا وبعند أجر مسجد دينور عند بيتسكان دينور عند جبايا دينور أو جوال هذا بدأ يميلوس هفتا بمتابق الله بعد سوا تلك سو مسجد مصر هذا بدأني الزاس ورد تلاي سمتا بفوق هنا النايا ينال كفتم مع العالم روت ويورد النابر ويكفتال أجزينو متنو باهم كزي أريمت أن يقول الله اندي الله قود الله متى أنجور ثم الشيء يهونا تواس يهد ما تايلنيال ما تسيد نجا تواتي لنيال اندي هلا لفتشي أجيب بشوتي الكشي لقباني على اللوم أمس دقيقة ما يفجعون نجر لذي ترى الله إلي لك تمريتي زوتان دينا وسو تنسانا نابل بلا سابلات أني إدم سوية وما يقبام تواتنا هذا لما يوردك ولسه أدرس يقوينينا بمكينا ويزون يزا مغنانيا يهينا كزي عجزينو ولا انتزي قوي لنينا دانيا وزن دي قوال لكاسي قوتا دانيا وندهنا چو بقواروهني تنش برالش انديالو سل عنده ورقة يسايوال يقبلنا بتصار قويت الاتان عزامنا الله عايزار يسوي الفاو بط شالال بيسمت أباس يسوي ليسقط بيننا ويسوي يسل بقدادان دي بحالا شهوني يا الله يوالنا الوالدنا يهون نقر تقبلنا بقى يلم دي حزينو عيزوك حاجة حلق والله إليهم لا القصوي لساك للسيتا لا القصوي لساك منه نقروا القوان ولكن بالراقبو والوان أسرع ولا تشي بالراقبا بالأوال بدرس بيت أسرع ولا تبر ما يقنم من اللي شاله نوى إليهم الله يمتعال قد الله والله يقبعنا بيت الله يقبعنا يسكم بتنجنا يمي أرساتنا اللي برساتنا يعني كفتنا أسرع ولا تشي مال الزاريكم مليون أي درسوا ميساقزي يكورت يقابا يقبان سمو بشانتا يقبانا يمركاتو بمسكدو أكبابي انتني لم بانك لبانكو سراو لتشيا قبولان يانسانا يا سراو لتشيبر زاياس قبانا من يلالو أيه أنك أفلم ምናምን የቀረ ነገር አለ የቀረው ነገር አለ ምንድነው የቀረው ይሄን ያህል ሚሊዮን ብር በኔ በእናንተ እጅ አለ ያንን ያዙና የፈለጋቸው ነገር ፈቃዳችን ስጡና ይልም አደም በዳኒ በሳው ቀን አለቃ 12000 ብር ገባ ባንክ ገባ የፈለግነው ነገር ሊሰሩ ይችላሉ መስጊድ ሊሰሩ ይችላሉ የሚል ነገር ፍቃድ ይዘውልኝ መጣ እዛ መሃል ያለው ጨዋታ በይኒ ወበይነው እኔና እሱ መሃል ነበረው ጨዋታ ባወራለህ እስተዙር ያልቅም